اللي حركني هو نفس اللي حرك المنتخب السنغالي ضد المغرب وخلاه يقاتل لغايه ما خد البطوله من ارض المغرب. الشحن اللي جوايا من المغاربه والمنتخب المغربي واللي عملوه فينا والجماهير المغربيه هو ده الدافع اللي خلاني اطلع. بتقولوا ان سبب صفرات الاستهجان على النشيد الوطني المصري ان واحده قصاد واحده، ما في 2006 كان في بطوله على ارض مصر وكان النشيد المغربي شغال وكانت صفرات الاستهجان المصريه والهيصه وعدم احترام النشيد المصري. لا، انت غلطان. ارجع كده ورجع الشريط وانت هتشوف بعينيك، هتشوف ان كان ساعتها النشيد الوطني المصري كان شغال تمام، وكل الجماهير كانت فرحانه وكانت بتسقف وكانت بتهيص عشان بعد ما النشيد الوطني خلص تمام، وده حق ليهم. انما اللي داس على الزرار والريكورد بتاع النشيد المغربي لحم على طول، ما اداش فرصه للجماهير ان هي خلي بالكم في النشيد المغربي شغال. انما لمجرد ما تيقنوا ان النشيد المغربي شغال صمت ساد المدرجات، وبعد ما حصل وان النشيد خلص الكل هيص والكل تفاعل مع النشيد المغربي. يا جماعه يا جماعه عيب، ده على ارضكم، انتوا عرب واحنا عرب. لو اتكلمت على المنتخب المغربي وخسرته للنهائي واللي كان المفروض يبقى فيه دعم من الكل لصالحه تمام، انت يعني في حته نقطه بس عايز اقولها، ان انت دلوقتي شجعت ودعمت جماهيرك ضد المنتخب المصري وأزرت المنتخب السنغالي. طب في المباراه النهائيه انت عملت ايه لما الهدف جه في مرماك؟ سكون. مع ان كان المفروض ان انتوا تهيصوا لما الجون دخل في ياسين بونو، ما انتوا هيصتوا قبل كده لما ماني دخل الجون في الشناوي بتكيلوا بمكيالين، خلي بالكم. بس انا عايز اقول لك حاجه تانية للمنتخب المغربي. يا جماعه الاستضافه اللي انتوا عملتوها وضيقتوا وخنقتوا المنتخبات على ارضكم هو ده اللي شحن الدنيا ضدكم. يعني السنغال لما لقت ان يعني ما فيش حسن استضافه وفنادق كويسه وكلام من ده زاد من الشحن الداخلي للعيبه اللي بيها نازلين هيولعوا الدنيا ولازم هياخدوا البطوله عشان خاطر يثبتوا ان هم لا، انتوا عملتوا معاهم افعال مش كويسه، وفي الاخر البطوله راحت لمن يستحقها. المنتخب المصري لما اتغلب من السنغال تمام، والمنتخب السنغالي قوي جدا جدا جدا. عايز ارجع واقول كلمه برضو وعايز اقول ملاحظات. يا جماعه لو انتوا دلوقتي ده الملاحظه دي عشان خاطر محمد صلاح، الكل حاطط سبوت على محمد صلاح وبيتكلم على محمد صلاح ان هو عمل كل حاجه بس لنفسه، ما عملش حاجه للمنتخب بتاعه. وبقى في مقارنات ما بين صلاح وماني. انا اقول لك حاجه، ماني بصراحه شايل منتخب بخبراته وبحنكته. يعني شوف لما المنتخب بتاعه انسحب لمجرد ما الحكم حسب ركلة جزاء تمام، انسحب. مين صاحب الفضل في رجوع اللعيبة؟ هو ماني. هي دي الحنكة وهي دي الخبرة، ونزلوا ولعبوا واتصدت ركلة الجزاء. يعني دي مفارقة، يعني لو هتقعد تحسبها مليون مرة عمر ما السيناريو ده هيحصل. المفروض تدخل يصفر المغرب خدت البطولة. انما ربنا ما بيرضاش بالظلم. انتوا ظلمتوا المنتخبات باستضافتكم، ظلمتوا المنتخبات بشحن الجماهير ضد العرب. انتوا ما كنتوش افضل حاجة. ويا جماعة دي الدنيا رايحة جاية، الاهلي راح عندكم
شاف برضه معاملة سيئة جدًا، جدًا، جدًا. هل هو النجاح اللي أنتم وصلتوا له بإن منتخب الناشئين بتاعكم خَد أول عالم ومنتخبكم دوّة خَد رابع عالم، إن هو الدنيا في الآخر هتبقى كده؟ كل اللي يدخل في أرضك تعترضه، وكل اللي يدخل في أرضك تستهجنه، وكل اللي يدخل في أرضك لازم يشوف معاملة سيئة؟ مش هي دي شِيَم الأبطال. ده إحنا كنا مستنيين إن يعني نشوف مؤازرة منكم، عشان في الآخر أنا النهارده أنا شُفت كل الكافيهات وشُفت الشارع المصري بالكامل للأسف قاعد بيشجّع السنغال. هو ده ينفع يا جماعة؟ هو ده مؤازرة العرب لبعض؟ بالنسبة بقى لحسام حسن وإبراهيم حسن، الكوارث كلّها جاية من إبراهيم حسن، إنما حسام حسن بينساق. عجبتني لقطة واتكلمت عليها وقلت حسام حسن عنده الحنكة وقدر ان هو يحتوي الموقف ما بينه وما بين المدير الفني للسنغال، انما رجع تاني بعد ابراهيم حسن واستفزازات ابراهيم حسن. يا راجل ده انت ماني رايح يسلم على محمد صلاح تزقه يا ابراهيم وتقول يا راجل مفيش حد يعمل كده، ده انتوا المفروض سفراء لمصر في الخارج. ده انت كده وحصل اللي حصل في المغرب، ويعني هي رجعت بصفرات استهجان، وان انت لما محمد صلاح دخل يشوط الجماهير كلها تفاعلت ضده عشان خاطر يضيع ركله جزاء، ولما ضيعها الكل تفاعل، ولما مرموش ضيع الكل تفاعل، ولما السنغال كسبت كله هيص طيب ده على ارضكم، تمام يا ابراهيم يا حسن يا حسام يا حسن. انت لو رحت امريكا هتعمل ايه في كاس العالم؟ هترجع لنا بحرب نوويه. انت لا تصلح ان انت تبقى سفير لمصر نهائي. افعالكم غير محسوبه، افعالكم لا يعني لا شفنا اداء فني عالي، ولا شفنا حنكه في التصرفات، بل بالعكس الكل لأ، الكل ما فيش إشادة بأي حاجة عملتها حلو خالص، والنتيجة إن إحنا في الآخر تحصلنا على المركز الرابع. الحمد لله إن هي جت على قد كده، إنما صعودك من دور المجموعات لل16 لل8 للدور قبل النهائي، تمام، ده بأمانة بدعوات 120 مليون لا أكتر ولا أقل. ننسى اللي فات، ننسى بطولة أفريقيا، داخلين على معترك عالمي، داخلين على كأس عالم. المنظر إيه؟ الشكل إيه؟ حسام حسن هيعمل إيه؟ تمام؟ لو إحنا مستمرين مع حسام حسن وهو ده السيناريو اللي حاصل، لأن هو الراجل اصعد بس دور الثمانية ولا اصعد الدور قبل النهائي، أنت مكمل معانا كأس عالم. طيب أنت مكمل كأس عالم بأي شكل، بأي طريقة، بأي أداء، لا شفنا أداء ولا شفنا طريقة ولا شفنا أي حاجة. وحتى يعني أنا شايف إن الدنيا كلها قايمة على محمد صلاح، محمد صلاح ومرموش، هي دي الطرق اللي هو بيلعب بيها، ساتر حديدي ورا، تمام، وبيخترق، يعني موقف 5 وبرغم من كده كرة ضالة اخترقت دخلت جون. حارس مرمى الشناوي لغط كبير وبقى في سبوت عليه جامد جدا، وهو ده اللي خلاه ان هو لما شاف في ضغط جامد على الشناوي، شوبير ابتدى ان هو يدخل في الكادر من جديد. وشوبير على فكرة أجاد، يعني شوبير لو شفنا تصدياته امام نيجيريا، لا ده في 6 جوان كانوا هيدخلوا فينا، انما يقظه شوبير برافو عليه. تدخل بقى كاس عالم باني حارس مرمى، تدخل كاس عالم باني خط ظهر، تدخل كاس عالم بخط وسط شكله ايه، تدخل كاس عالم بمهاجمين ايه. الدنيا لازم تتغير. خد بقى منتخب الناشئين وخد منتخبك الكبير واعمل خليط واطلع بأحسن حاجة وشوف اللعيبة اللي هي موجودة بره، تمام، وانت ما تعرفش عنها حاجة.
ده في كتير محترفين زي ما طلعنا مرموش، في زي مرموش دوت كتير، واحنا ولا نعرف عنهم حاجه. كاس العالم قماشه تانية بفكره تانية بشكل تاني، ولا هينفع معانا. هتعمل ايه قدام بلجيكا؟ هتعمل ايه قدام ايران؟ هتعمل ايه قدام نيوزيلندا اللي هو اضعف فريق ممكن يفاجئك؟ احنا مبسوطين بالمجموعه، بس مش مبسوطين باللي شفناه. يعني انت المجموعه اللي انت وقعت فيها ده زي مجموعه برضو افريقيا، انت وقعت في مجموعه يعني زي الفل، وهو ده اللي صعدك من دور المجموعات. طب في كاس العالم مجموعتك حلو، طب لعيبتك فين؟ فلنفرض ان انت تأهلت، هتعمل ايه؟ هتدخل وتقابل مين بعد كده؟ يا جماعه لازم المنظومه كلها، المنظومه والله كلها عايزه تتفور، من صغيرها لكبيرها لكل ما فيها. براعم وناشئين فين يا جماعه؟ اهتموا من تحت وخد لفوق، انما من فوق وبتدور على اللي تحت، البيزنس والفلوس والدنيا والاستثمار، هو ده اللي خرب الدنيا. احنا واصلين لمراحل لا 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 لا، مش هينفع نكمل بالشكل ده. فعلا انت بتدفع كام عشان خاطر تلعب؟ انت من غير فلوس مش هتعرف تلعب، عندك مهارات وعندك كل حاجة بس انت فقير، مش هتعرف تكمل. وانت عشان تدخل كاس عالم لازم منظومة تانية وفكر تاني. احنا ضايعين يا جماعة، لازم نلحق الدنيا، ما بقاش في وقت، ما بقاش في وقت. شوف هتكملوا مع حسام حسن ولا هتجيبوا غيره؟ هتقدروا تجيبوا مدير فني اجنبي ويبقى الجماهير المصريه راضيه عنه، ولا تدوا واحد زي علي ماهر فرصه ان هو يقدر خلال 6 شهور ان هو يقرا ويتابع ويشوف ويستقطب لعيبه من بره ويطلع مواهب من هنا؟ علي ماهر ممتاز، خلي بالك، وقرايته حلوه للمباريات، وقرايته حلوه وعينه حلوه على اللعيبه اللي تصلح بجد. حسام حسن يعني انا شايف الدنيا بقت رايحه لاهلي وزمالك، وبحب واكره وحاجه برضه عايز اقولها لصالح حسام حسن. يعني في ناس كتير بتنتقد ان هو ايه، لمجرد ما الكاميرا تيجي عليه يروح جاي عامل كده وعامل كده وعامل كده وكلام من ده. انا تابعت حسام حسن وهو هنا في اسكندريه في مباراه من المباريات وهو بيدرب الاتحاد، كان اتحاد ومقاولين. لا يا جماعه، هو طول ال90 دقيقه هو بيعمل الكلام دوت وبيعمل الكلام ده وبيعمل الكلام ده، مش لما الكاميرا تيجي عليه. ده كلام انا، ده في كوره من الكورات لاعب المقاولين كان بيرمي الاول، وقف قدام اللاعب، دخل هو جوه الملعب والولا كان بره الملعب. هو عنده فرط حركه على الخط، دي حاجه انا اشهد بيها، انما هو مش بيمثل قدام زي ما الكابتن رضا عبد العال بيقول يعني. انما بجد هو لا، كفايه قوي كده، مش هينفع يكمل ويدخل كاس عالم، مش هينفع. وما ينفعش يبقى هو دوت الممثل بتاعنا الخارجي ده، مع حبي واحترامي للكابتن حسام حسن، انما هو لا يصلح. علي ماهر انا شايف اكتر واحد يصلح في المرحله دي بجد، لان انت لو جبت مدير اجنبي مش هيقدر يلم الدنيا، هتبقى نفس غلطه النادي الاهلي لما مشى عماد النحاس وجاب مدير فني اجنبي. في ملف خطير جدا، ملف مزدوج الجنسيه. انت عندك لعيبه كتير جدا مصريه اجنبيه في كل انحاء العالم، خلي بالك. الملف ده لو اتفتح، والملف ده لو استهدفناه، والملف دوت لو ركزنا عليه، انت هتعدي. في لعيبه كتير تحب ان هي تشرف بلدها وتدخل هنا، تمام. واحد زي الهيثم حسن اللي المنتخب التونسي بيحارب، ده معاه جنسيه مصريه وجنسيه تونسيه. هيثم حسن دوت لو جه، هو دوت اللي ممكن يبقى بديل صلاح في الحته دي، ودخل انت صلاح جوه والعب. حد يعرف عنه حاجه؟ في حد؟ خلي بالك اللعيبه دي في منها كتير، بس احنا اللي قافلين دماغنا.
المفروض مدير الفني يبحث وينبش في الكلام دوت، انما احنا لا، احنا معتمدين على اللي قدامنا وبس. فين يا جماعه؟ افتح الملف ده وانت هتلاقي نفسك فارق بمسافات. هيثم حسن ده ولا واحد، انت عارف ان المغرب عملت ايه؟ قتلت على ابراهيم دياز وجابوه، ولقوا ان فرصه ابراهيم دياز ان هو يلعب في اسبانيا هتبقى قليله، فقال لك لا، ابراهيم دياز احق ان هو يدخل، وهو نفسه حسبها صح. قال لك لا، انا العب مع المنتخب المغربي لانه معاه الجنسيتين، المغربيه الاسبانيه، فهو لقى فرصته في وجود يمين يامال، ان هو لا، فرصتي ضايعه فانا ادخل المنتخب المغربي. كتير بقى من اللعيبه مزدوجي الجنسيه دول يحبوا يمثلوا المنتخب المصري، انما احنا مش شايفينهم. افتح يا باشا واعرف، وان شاء الله هتلاقي مرموش كتير، محمد صلاح كتير، وهتلاقي لعيبه تعديك بمراحل. لو عجبتكم الحلقه، لايك وكومنت ومتابعه، وعايز الدنيا للافضل.